بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، مرحبا بكم مرة أخرى معنا. نتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. التلاميذ، مزيد من الجد والاجتهاد، ما بقاش بزاف، يعني امتحانات البكالوريا على الابواب. نتمنى التوفيق للجميع باش الجميع يفرح الاباء ديالهم ويفرحوا راسهم هما الاولين، واللي عنده شي غاية يوصل لها، وحتى هذاك المشكل ديال العتبة نتمنى حتى واحد ما يطيح فيه، والله يوفق الجميع. نكملوا الجزء الثاني مع les TP، التكنولوجيا ديال الصيد البحري. شفنا في الجزء الاول تعريف بالمعهد وتعريف بالحياة البحرية وايضا مجالات العمل وامتيازات الماليه. دابا ان شاء الله غادي نهضروا في الجزء الثاني على الشعبة ديال officier mécanicien de troisième classe، ولا ضابط ميكانيكي، ضابط آلي اللي خاص بالصيد البحري. فنديروا واحد التذكير خفيف ان هاد المعاهد تيقبلوا التلاميذ لمستوى بكالوريا، يعني الشعبة العلمية والتقنيه، الشعب العلمية والتقنيه، سواء العلوم الرياضيه، علوم تجريبيه، SVT، génie mécanique، génie électrique، الى غير ذلك. من بعد ذلك تيتم الانتقاء، واحد la présélection تدوز على النقاط ديال maths، physique وفرنسيه، انجليزيه. هادوما المواد ديال la présélection. اللي داز تيجي يدوز واحد الاختبار، من بعد ما تيدوز اختبار كتابي ثم اختبارات ديال l'aptitude physique او واحد la visite médicale، تشوفوك واش انت apte باش دير مهنة البحر. اللي تعرفوا مهنة البحر تكون شوية قاصحة وتتطلب يعني واحد البنية جسميه تكون قويه، ماشي بالضرورة تكون صحيح ولا هادي. راه كاين اللي صحيح وتيبان لك مبودر ولكن ما تيقدش على مهنة البحر، يعني تكون apte physiquement، تكون قاد على هاد المهنه. ومن بعد ما تدخل كاين مجموعة ديال التخصصات، منها كاينين patron de pêche وكاين officier mécanicien. اليوم غنهضروا على l'officier mécanicien والتخصصات ديالو بصفة عامه. l'officier mécanicien هو واحد technicien اللي تيجيري يعني la machine ولا كل هو عنده علاقة بالاله، يعني الموتور، اي حاجة اليه ولا اي حاجة تقنية على ظهر السفينه، هو اللي تيكون مسؤول عليها على مجموعة الجوانب. فما بين اهم الجوانب اللي تيكون مسؤول عليها وتتلقى واحد التكوين هي la conduite ديال les installations propulsion. propulsion هي ال moteur بصفة عامه. الموتور اللي فيه مجموعة ديال الانواع، كاين ال moteur diesel اللي فيه جوج انواع اساسيين، تلقاو deux temps وتلقاو ال quatre temps. انت تدير واحد la formation عليهم، واغلبيه ديال هاد البواخر ديال الصيد البحري هما تيعتمدوا على moteur quatre temps. quatre temps باختصار هو اللي تيدير les opérations ديال ال manœuvre ولا l'opération ديال الدورة كاملة تيديرها في 4 ديال الاوقات. هاد ال propulsion تيقراو عليه بصفة عامه، تيعرف مثلا هاد ال moteur diesel منين تيتكون، تيعرف شنو هو ال culasse، شنو هما les soupapes، شنو هما les circuits اللي فيه. ال circuit تيكونوا فيه مثلا ديال l'eau douce، هو الماء الحلو اللي تيدوز في دوك les accessoires اللي تيكونوا حساسين. تيكون عاوتاني ال circuit ديال ال refroidissement ديال l'eau de mer، هو داك الماء البحر اللي تيجي تيبرد لنا مجموعة ديال المواد ولا مجموعة ديال الاليات تيكونوا على ظهر السفينه، منها تيكون au même temps معاه حتى ال groupe électrogène. ال groupe électrogène اللي تيكون فيه واحد ال moteur propulsion، حتى هو موتور بحال شكل ديال الطوموبيل، هو تيكون موتور كبير حتى هو فيه خدام، فيه les cylindres، فيه les pistons. تيقرا هذاك l'élève عليهم، تيعرف شنو هما تما، تيعرف هذوك les segments، تيعرف les culbuteurs، تيعرف les tiges culbuteurs، تيعرف les accessoires، l'habillage، déshabillage ديال الموتور، تيولي عارف هادشي كامل. علاش؟ تيدير جوج حوايج هنا باش يتعلم الموتور، يتعلم la conduite ديالو. شنو هو la conduite؟ هو كيف تديماريه باش تيزيد، ولا كنت يدخل فيها المراقبة ديالو، مراقبة ديال الزيت، مراقبة ديال الحرارة ديال كل سيلندر، يعني عندك واحد الحرارة خصك تشوفها، la pression اللي كاينه فيه. هادشي كله تتشوفو باش تكون la bonne conduite ديال داك الموتور تيمشي مزيان. وايضا تتعلم تكون فيه تدير la maintenance préventive ديالو. la maintenance préventive اللي عندك مثلا اما باش تكون داخل ولا باش تكون خارج، تتبدلو الفلترات، تدير له ال vidange ديالو في الوقت. ايضا تيكون عندك واحد، تيكون معاه حتى ال moteur، ال groupe électrogène، تيكون عندك على الاقل جوج، واحد خدام وواحد stand-by. هادو تيكون واحد خدام، تكون خدام غادي ما عنده ساعات العمل، تتبدل له الزيت ديالو، ومرة واحدة اخرى تتسكتو وتخدم الثاني، باش ديما تكون انت خدام وديما تكون عندك هذيك la circuit مزيانه. ايضا تقدر دير له la maintenance corrective. هي corrective هي فاش يوقع لك واحد المشكل، كنتي غادي مثلا من بين المشاكل غادي تتسمع مثلا التيربو تطرطق فيه طاق طاق، تدير واحد الصوت، هنا تعرف ان عندك شي مشكل، مثلا عندك واحد la fuite في l'échappement، تجي ترصي مع ال capitaine الفوق، تقول له غادي نوقفو، وتيحيدو. هذاك السيلندر اللي فيه المشكل تلقى غالبا فيه شي jeu ولا شي حاجة ولا تنكل، تتبدلو باش هذاك ال fuite ديال l'échappement ما تيبقاش عندك. هذا مثال من الامثله. تيقدر مثلا واحد le tige culbuteur ما تيبقاش يخدم، تيكون غادي يكون عندك مثلا شي fuite في شي بلاصه، خصك تحبس تبدل واحد ال circuit ولا تبدل واحد ال tuyau، تبدل واحد ال soupape injecteur. هادشي كله تتلقى واحد la formation اللي عامة ما بين الحوايج. واحدة اخرى اللي تتلقاها هي la maintenance. المسائل الاخرى، maintenance، تقرا واحد ال maintenance cursus complet، يعني maintenance الباخرة كامله، في السطح، حتى الصباغه تدخل في la maintenance. ايضا تيكون عندك la conduite ديال les circuits électriques. les circuits électriques يعني اي حاجة عندها في الضوء اللي فيها جوج تتقرا. تيكون électricité de bâtiment، يعني بحال اللي في الديور، بولا تطفى تتشعل ديزا. وايضا تيكون عندك électricité industrielle اللي هي triphasé، هذوك الموتورات اللي تيكونوا عندك كاملين، مثلا ديال البومبات. البومبات تخدم بالضوء، فالبومبا خصك تاسيري لها l'installation ديالها. يعني تقرا l'électricité en général، les accessoires اللي فيه، la maintenance، l'installation، désinstallation ديال les circuits électriques. ايضا تيكون عندك la conduite ديال les installations frigorifiques. les installations frigorifiques اللي تيكونوا مهمين بزاف على متن اي سفينه، لان فيها جوج المسائل. المسائل الاولى هو ال vivres ديال l'équipage. l'équipage هما الناس اللي تيكونوا في ال bateau، خصهم الماكلة ديالهم ولا داكشي اللي عندهم خصو يبقى frais، يبقى طري. تيجيبوا، لان تيقدر يخرجوا 10 ايام، يقدروا يخرجوا 3 شهور، يخرجوا شهر. يعني مجموعة المواد الغذائيه، القوت ديالهم خصك تحافظ لهم عليه في ظروف صحية ملائمه. يعني هذه من جهه. من جهة واحدة اخرى تيكون عندك بعض المواد، اما مثلا تيكون عندك navire usine تتصيد وتتحط فيه، تتكونجلي وتتخزن، خصك يكون داك les circuits frigorifiques يكونوا مزيانين، خدامين بخير، ما فيهم حتى شي مشكل. ايضا يمكن لك تكون عندك واحد السلعة تتنقلها، يعني خصك يكون عندك يعني ال froid تكون طاحنها كاملة بصفة عامه، تعرف كاع داك المسائل ديالها، وتجي دير المراقبه، تشوف دوك les thermostats واش مزيانين، les pressostats واش مزيانين. les thermostats هما اللي عندهم la régulation ولا الاعتدال ديال الحراره، les pressostats هما اللي عندهم علاقة ب la pression. تتشوف داكشي كله واش عندك مريقل ولا لا، وتتشوف يعني تدخل هادي في la maintenance préventive، سواء بعينيك او لا بواحد l'outil تجي تتقلب. يعني l'essentiel خص يكون عندك الامور مزيانه، تقلب حتى داك الفريو، داك le gaz. فريو هو الغاز، الغاز اللي تيكون تنبردو به. تشوف l'évaporateur واش مزيان، هذاك اللي بحال les serpentins، تشوف واش مزيان، تقلب كلشي، وفي حالة الا كان واحد ال fuite ولا واحد المشكل تيتم الاصلاح ديالو. هاد la formation تلقاها، حنا نشوفو فاش في الاخير الفيديو فين تتعاونك. ايضا تيكون عندك واحد la formation عندها علاقة ب la maintenance les installations hydrauliques. هاد les installations hydrauliques تيكونوا مهمين مهمين فلاش؟ خصوصا تيكون عندنا واحد ال matériel في الفوق في السطح تيتسموا les appareils de pont. هنا فاش نقولوا les appareils، كاينين les appareils ديال français عاديه. Une fois تسمع les appareils تنهضروا mot technique maritime. فاش نقولوا les appareils، automatiquement خصك عقلك يمشي لل matériel ديال البحر، matériel تيكون في السطح. لان الا قلتي شي واحد اللي بعيد على ال domaine سمع les appareils يقول لك لا، راه français مابقاش les appareils، راه تنقول les appareils. ولكن فاش نقول les appareils راه هي واحد le mot technique. Les appareils مثلا هو تيكون عندك treuil. Treuil هو داك اللي تيطلع لك الشبكة ولا شي حاجه، بحال واحد الرافعه تدور، هذا تيخدم hydraulique. Hydraulique لانه تيزيد الثقل. ايضا تيكون عندك مثلا le cabestan. Le cabestan هو واحد l'appareil تكون في البحر عندها علاقة ب les تترمي les amarres. Les amarres هما الكوردات. هادشي كله تيخدم اغلبية تيكون هيدروليك، ونادرا ما تيكون électrique، لان فاش يكون la puissance ولا شي حاجة قوية خصك اقوى ما كاين دابا في l'industrie هو ال hydraulique. ال hydraulique تخدم بالزيت. هنا في الهيدروليك تقرا les principes ديال ال thermodynamique بطبيعة الحال اللي هما مهمين تكون ضابطهم. ال thermodynamique تقرا ماشي هي في، حتى في ال moteur diesel تقراو la thermodynamique لانه مهم. داك deux temps، quatre temps، هداك الشيء راه تدخل حتى هو في la thermodynamique، transmission chaleur، هادشي كله تيتقرا في ال thermodynamique. وايضا حتى في الهيدروليك مثلا تقرا principe de Bernoulli، les principes de Pascal، تعرفوا هادشي كامل. وايضا كاينين مثلا حتى تتقرا la maintenance و les opérations ديال les manœuvres. Les manœuvres في ال pont كيفاش فاش يكونوا navire تيتحيد، تيدور، تيمانوفري. وكاين مثلا كاين le servomoteur. Le servomoteur هو فاش يخسر لك la barre من الفوق تنخدمو بها من تحت. La barre هي هذيك باش بحال تقول ال guidon اولا المقواد ديال الباخره. وايضا تيقراو حتى بصفة عامه، تكون la formation ديال في l'automatisation، لان تعرفوا l'automatisation تدخل في جميع المسائل. يعني تتقرا les vannes، تتقرا هذوك les portes logiques، تعرف كي دير تمانيبيليهم les vérins، ايضا la Grafcet. هادشي كله تيتلقى الطالب. كل ما كان الانسان متمكن وعنده رغبه، الا هو تيخرج بواحد la formation requise، تيخرج bien formé، تيخرج مزيان، غادي ما يخصو حتى خير في ال domaine العمل، سواء à bord او لا حتى في المجال الارضي، لان البحر فيه واحد المشكل، الانسان ما تيقدرش يستمر فيه. البحر قاصح، اغلبية الناس يوليو يقلبوا واحد la poste à terre. الا كنتي انت متكون ومتمكن من هادشي، راه ما تلقاش حتى شي مشكل. au même temps تيكون تيقرا واحد ال cursus اولا واحد الموديل اللي هو socio-économique، تيقراو la communication، تيقراو كيفاش دير تريديجي le rapport technique، le rapport de mer. تيدخلوا هنا في la management technique. هاد la management technique اللي فيها التسيير التقني بصفة عامه، حتى la maintenance تدخل la maintenance، تدخل حتى كيفاش دير تريديجي هاد les rapports techniques، وكيفاش دير تعمر le tableau de bord، كيفاش تعمر le journal de bord. le journal هو واحد registre تيكون كبير، تيكون فيه مجموعة ديال المسائل اللي هي اولا les paramètres، pression، في اي حاجة عندها علاقة بالموتور، وفيها حتى les opérations اللي داروا. وتكون عندك واحد le tableau de bord، تكون عندك حتى مثلا les maintenances préventives. مثلا تيكون عندك ان هذا النهار عندنا غادي نديرو هاد ال compresseur. compresseur هو هذاك اللي اما تيكون ديال الريح او لا compresseur اللي عنده علاقة بال froid، اللي تيعطي البروده. اما غادي دير له vidange، اما غادي تبدلو هاد الفلتر، اما تحلو تشوفو واش مزيان، اما تصبغ. تكون عندك مجموعة المسائل تدخل في la maintenance préventive. ايضا ما بين المسائل الاخرى اللي كاينه واللي متعلقه بالناس ديال la machine، تيقراو ال dessin industriel. ال dessin industriel اللي هو مهم مهم، كيفاش دير ترسم واحد الآلة، كيفاش ترسم مثلا واحد l'outillage، يعني واحد المسمار، واحد ال vis، اولا واحد البياسة، واحد البيستو، وتصيفطو. تقدر مثلا ترسمو، انت محتاجو، تصيفطو تسكانيه اولا تصيفطو par fax لواحد الشركه، اولا انت تحطو تما تعطيه les techniciens اللي معاك باش يخدموا، على حسب نوع الحاجه. المهم خصك تكون تعرف ترسمو و même temps تعرف تقرا حتى واحد le dessin الا كان عندك فاش ترجعوا les pièces de constructeur. les pièces de constructeur، ومن تيكون عندك مجموعة ديال الوثائق ديال اما موتور او ال bateau بصفة عامه، فيها رسومات ديال هاد الالات، باش تكون تعرف تتعامل معاهم. تيمكن لك تتلقى واحد la formation اخرى عندها علاقة بال soudeur. ال soudeur كيفاش دير تسودي بجميع انواع ديال ال soudeur في الماء، ال soudeur العادي. وتقرا ايضا حتى l'outillage. l'outillage اللي هو فيه مجموعة ديال المسائل، منها ال tournage، ال fraisage، فيها ال taraudage، ولا داكشي تصوب بيديك شي بياسه، تصوبها بالمبرد وتصوبها بهذيك المواد البدائية او العاديه، يعني منشار ومبرد، وخصك تصاوب بياسه تتخرجها كما هي. و pied coulisse، pied coulisse اللي هي واحد الاله تتكون تتعبر بها. وايضا تكون تعرف تقرا les plans، les circuits اللي كاينين، تقرا les pompes. les pompes اللي كاين بزاف، كاين pompe centrifuge، كاين pompe à piston، كاين pompe à vis. هادو يعني راه ال domaine كبير وفيه بزاف، surtout في ال domaine technique. هو دابا جينا نهضرو على مجال واحد راه ما غاديش نساليو. المهم انا تنحاول نعطيكم مجموعة المعلومات. اللي ما فهمش شي حاجة او لا عنده شي لبس او لا اشكال، مرحبا به، ولا يحط لنا السؤال ديالو نجاوبوه اما بفيديو او لا يعني بالكتابه، على حسب النوع ديال السؤال كيفاش غادي يكون. وتيكون واحد ال cursus اللي غنخدمو به هو عنده علاقة بال sécurité. sécurité اللي فيها بزاف، منها sécurité de travail. sécurité de travail اللي تتعلمك كيفاش دير تخدم اولا، كيفاش دير تلبس ال combinaison ديالك، كيفاش تسوى الصباط باش تخدم، les gants هادوك النضاضر، ال casque، دوك السماعات اللي تكون في الودن باش ما تسمعش داك الصداع، لان الصداع فاش يفوت واحد العدد ديال les décibels تيدير مجموعة المشاكل، منها الم الظهر. ايضا تتقرا sécurité incendie، اللي هي l'application ديال جميع قواعد السلامه، سواء يعني كيفاش انت باش ما تشعلش النار، وكيفاش تعرف انواع الحرائق، تعرف les types de feu كاملين، les classes de feu، les moyens d'extinction. دوك les extincteurs خصك تكون عارف كل extincteur فين تيتستعمل. فمثلا في دوك les RIA، دوك les robinets incendie، ففيهم جوج نوع، فيهم jet diffusé و jet plein. مثلا jet plein تيكون ممنوع à bord الا كنتي لداخل، لانه تيدير الجمر. مثلا فاش attaquer le foyer تيدير الجمر، والجمر تيعطي la propagation de feu اللي تيولي يعطي ما لا يحمد عقباه. ومن sécurité كاينه les applications ديال القواعد ديال ال sauvetage، la survie. الانقاذ ديال راسك وديال الناس اللي معك، وايضا كيفاش دير تبقى على قيد الحياة الا كان في شي مشكل. من هنا تتعلم مجموعة ديال المسائل، كيفاش ترمي داك ال bouée sauvetage، كيفاش تلبس gilet sauvetage، le radeau de sauvetage، تعرفوا شنو هو، كيفاش يدير يهبط، كيفاش تهبطوا في les glissières، كيفاش تهبطوا بالتراتبيه الا كانوا معكم الناس عاوتاني ماشي ديال التخصص. هادشي كله تتلقى واحد ال cursus اللي هو شامل، وتيكون مجموعة ديال التكوينات مستمره، وتيكونوا ايضا حتى واحد les stages à bord، وتيكون واحد التكوين مع الوقاية المدنيه، تيجيو ناس تيديروا دروس ديال الوقاية المدنية وديال la marine royale. الانسان تيتلقى كيما قلت لكم واحد ال cursus اللي هو شامل، فقط خص الانسان يصبر ويركز ويعرف شنو باغي. وواحد الساعة باش ما نطولش عليكم غادي نكمل نوقف حد هنا. اللي عنده شي تساؤل مرحبا به، ومتمنيت لكم جميعا بالتوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.